السلام عليكم ومرحبا بكم في قناه تفوق بامتياز. في هذا الفيديو غادي نكملوا السلسله ديال الاسئله المتوقعه نهار الامتحان الجوي واللي معلقه بلي شابيتر ديال لو رومون لو ديرني جور دان كونداني. ديجا حطيت لكم لي دو شابيتر الاولين، وفي هذا الفيديو غادي نكملوا هاد السلسله هذه وغادي نخدموا لو شابيتر 3 4 اي 5. كنتمنى انكم تكونوا شفتوا قبل الشرح ديال هاد الفصول هادو، عاد يمكن لكم تجاوبوا على هاد الكيو سي ام جلوبال باش تزيدوا تعقلوا على الاحداث اللي دايرين في هاد لي 3 شابيتر. ما تنساوش تدعوا مع الاب ديالي بالرحمه والمغفره ومع جميع الاباء ديال المسلمين. ونبداو على بركه الله باول سؤال ديالنا. Quelle réflexion est tenue la stupéfaction du condamné؟ يعني شنو هي الحاجه اللي خفات داك الذهول وديك الصدمه ديال حكم الاعدام على لو كونداني؟ لي زوم ميريت توس لا مور، ان كاع الناس كيستحقوا انهم يموتوا، ولا لي زوم سون توس كونداني امور افيك دي سورسي انديفيني، ولا كاع البشر غادي يموت وكلهم محكوم عليهم بالاعدام فقط مع وقف التنفيذ. يعني هو بغى يبرد على راسو كيف شفنا في لو شابيتر، يعني بغى يبرد على راسو وقال لك انا دابا راني محكوم عليا بالاعدام، يعني تم تحديد التاريخ ديال هذا الشيء هذا، ولكن راه الناس كاملين غادي يموتوا غير باقي ما عارفينش الاجل ديالهم. اذا الجواب الصحيح هو هذا. En quel lieu tombera la tête du condamné؟ في اين مكان غادي تقطع الراس تاع لو كونداني؟ واش في لا بلاص دو لا باستيل ولا لا بلاص دو بيسيتر ولا à l'intérieur de la prison ولا لا بلاص دو غريف؟ في اين بلاصه غيتم الاعدام ديال لو كونداني؟ لو كونداني غيتم الاعدام ديالو في ساحه الاعدام اللي هي لا بلاص دو غريف. Quel indice avons-nous sur la personnalité du condamné؟ شنو هو المؤشر اللي عندنا على الشخصيه ديال لو كونداني؟ Il n'a reçu aucune éducation، يعني ما قاريش. واش حنا عرفنا اكتشفنا في هاد الفصول هادو ان لو كونداني يعني امي، ولا sa personnalité dénote une éducation populaire، ولا يعني خاد واحد شويه ديال يعني تعلم حتى هو في دوك المدارس ديالنا العموميه، ولا il est raffiné par l'éducation، ولا يعني راه يعني عنده واحد كما كنقولوا عنده واحد المستوى دراسي اللي هو جيد. هذه هي المعلومه الصحيحه. لو كونداني ديالنا مثقف وقاري مزيان، حيت هو قال لنا قريت في واحد الكتاب واحد الجمله اللي قال لنا ان جميع الناس غادي يموتوا غير داكشي مع وقف التنفيذ. مادام هو قاري كتاب اذا هو واحد الشخص اللي هو مثقف وعنده واحد المستوى دراسي معين. او لو كونداني ايتيل ترانسفيري، يعني لو كونداني من يسمع الحكم عليه وداكشي وجات ديك السياره اللي قال لنا سوداء ومتسخه غادي تنقلوا لواحد البلاصه. اين بلاصه غيمشي ليها لو كونداني؟ واش على بلاص دو غريف، واش غيديو للساحه ديال الاعدام، ولا على كونسيرجوري ولا السجن الثاني، ولا ابيسيتر السجن الاول، ولا الوطيل دو فيل ولا السجن الثالث اللي قدامه ساحه الاعدام. حنا عارفين ان لو كونداني يلا تنطق عليه بالحكم، اذا باقي غادي يدوز ديك 5 6 سيمين في بيسيتر. اذا هذا هو الجواب الصحيح. À quoi ressemble de loin l'édifice de Bicêtre؟ ديك البنايه ديال بيسيتر من بعيد لاش كتشبه؟ à un château de roi، واحد القصر ملكي، à une école المدرسه، ولا à un édifice administratif، ولا شي بنايه اللي هي اداريه. لو كونداني ديالنا قارن لينا هاد بيسيتر من بعيد، قارنوا لنا بواحد القصر اللي هو كان قصر ملكي. À quoi ressemble de près l'édifice de Bicêtre؟ مني قرب لو كونداني لهاد البنايه ديال بيسيتر علاش ولات كتشبه؟ à un château de roi، القصر ديال الملك قصر ملكي، ولا ان اوتيل ولا اوتيل، ولا اون مازور يعني واحد الدار اللي ريبه يعني شيكوخ، ولا اون كاتدرال ولا الكنيسه. لو كونداني مني قرب يعني شاف داك الشيء ما هواش وقال لنا انها كتشبه لواحد البنايه اللي نصها طايح يعني بحال شيكوخ. Le condamné s'est-il résigné à accepter son arrêt de mort؟ واش لو كونداني ديالنا يعني قدر انه صافي يتقبل حكم الاعدام؟ non il s'est pourvu en cassation، ولا ما تقبلش هذا حكم الاعدام ودار الطعن بالحكم يعني بغى الاستئناف، ولا non mais il n'a rien tenté pour changer le verdict، يعني هو صافي ما متقبلش الحكم ديال الاعدام واني ما دار حتى شي حاجه باش يغير هذا المصير ديالو، ولا وي il se laisse mourir، ولا تقبل وصافي راه غادي يمشي يموت. حنا لو كونداني ديالنا عارفينه انه دار الطعن في الحكم ما بغاش انه يتعدم. اذا هذا هو الجواب الصحيح. Pourquoi multiplia tant de précautions à Bicêtre؟ علاش دوك الحراس ملي جابوا لو كونداني لبيسيتر زادوا من دوك الاحتياطات ديالهم؟
pour faire souffrir le condamné avant l'exécution واش باش يعذبوا هاد لو كونداني قبل ما يعدموه ولا pour conserver le condamné sain et sauf jusqu'à l'exécution ولا هما باغيين يحافظوا على لو كونداني يبقى صحيح وبخير حتى النهار ديال الاعدام. يعني هما دايرين لي مينوط وكلشي واللي زادوا داروا ليه واحد بحال واحد الصاك باش انه يتبرزط وما يقدرش يتحرك. اذا الجواب صحيح هو هذا، خاصهم يحافظوا على لو كونداني بصحه جيده باش يعدموه في الساحه ديال الاعدام ويكون عبره للناس الاخرين. اكوا سير لا كاميزول دو فورس، لاش كتليق ديك لا كاميزول ديك اللبسه اللي لبسوه اللي كيلبسوها بحال كيلبسوها الحماق وان هي لبسوها لي والشكل ديالها ثقيل باش انها كدير واحد الحاجه. اشنو الدور ديالها؟ امبريزوني لي بي دو كونداني، انها تربط مزيان وتسجن دوك الرجلين ديال لو كونداني باش ما يتحركش. ايدي لو كونداني ادورمير، كتعاون لو كونداني باش ينعس. ولا ايتوفي لي كري دو كونداني باش ما يبقاش يغوت لو كونداني. ولا امبريزوني لي بغا دو كونداني، ولا باش يربطوا لي اليدين مزيان ديال داك لو كونداني. الجواب صحيح هو هذا. هاد لا كاميزول الدور ديالها انها تشل الحركه ديال هاد لو كونداني باش ما يفكرش نهائيا في الانتحار ولا في الهروب. Quel indice montre que le condamné a un certain degré d'instruction؟ يعني شنو هي الحاجه اللي كتبين لنا ان لو كونداني عنده واحد المستوى تعليمي اللي هو جيد. sa façon de parler، واش الطريقه ديال الكلام ديالو، sa connaissance de l'argot، ولا لانه هو كيعرف يدوي باللارغو اللي هي اللغه ديال السجناء، ولا sa connaissance du latin، ولا انه كيعرف بعض الكلمات اللاتينيه، ولا sa docilité يعني ديك اللباقه ديالو في الحديث. لو كونداني لاغو علموه ليه غير السجناء اللي كاينين تما. لو كونداني ديالنا اللي يمكن يميزو انه كيهضر بعض وكيعرف بعض الكلمات اللاتينيه. اذا هذا هو الجواب الصحيح. كان لونغ بارل لي زوتر ديتوني، شنو هي اللغه اللي كيدويو بها دوك السجناء الاخرين؟ واش لو بروطون ولا لارغو؟ السجناء كيدويو باللغه ديال لارغو اللي كيعرفوا لها غير هما واللي علموها حتى لو كونداني. Comment les geôliers et les guichetiers considèrent-ils le condamné à mort؟ يعني كيفاش كيتعاملوا دوك السجانون ودوك الحراس مع لو كونداني؟ كوم ان سان ولا كوم اون شوز، يعني كيتعاملوا معاه بحال شي ولي صالح ولا بحال شي عادي، ولا كوم اون بيرسوناليتي، ولا كيتعاملوا معاه بحال شي شخصيه اللي هي معروفه. حنا عارفين انه كيتعاملوا معاه يعني بحال شي شيء ماشي انسان كيضحكوا قدامه وبزاف ديال الحوايج. هذا هو اخر سؤال ديال هاد لي 3 شابيتر. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. الى اللقاء، الى فيديو مقبل ان شاء الله، والى معلومه جديده.